بسم الله الرحمن الرحيم. راح أحل هذا المثال وهو إيجاد الهيلبرت ترانسفورم للفانكشن sin 2 باي اف سي تي. طيب، بداية الخطوة الأولى وهو إيجاد الفوري ترانسفورم لهذا الفانكشن sin 2 باي اف سي تي. الفوري ترانسفورم له 1/2G minus delta f plus f naught. طيب، لو بدنا نعرف هون البوزيتيف والنيجاتيف فريكونسي، نوزع هذا الرقم عليه 1/2G دلتا f minus f naught minus 1/2G دلتا f plus f naught. تمام، هون البوزيتيف فريكونسي وهون النيجاتيف فريكونسي. طيب، البوزيتيف فريكونسي شو بتساوي؟ بنضربه ماينس جي والنيجاتيف بلس جي. طيب، هون بنضربه ماينس جي على 2G دلتا اف ماينس اف نوت ماينس جي على 2G دلتا اف بلس اف نوت. طيب، جي مع جي بروح، جي مع جي هون بتروح، في عندي ماينس 1/2 دلتا اف ماينس اف نوت ناقص نص دلتا اف بلس اف نوت. طيب، لو أخذنا هون سالب نص عامل مشترك، سالب نص، تصير عندي دلتا اف ماينس اف نوت بلس دلتا اف بلس اف نوت. تمام، هذا الاشي هو فورير ترانسفورم. عفوا، هذا الاشي هو فورير ترانسفورم لشو؟ للكوساين، كوساين 2 باي اف سي تي. تمام، هون في عندي سالب، إذا سالب، إذا هذا بيساوي إكس هات اوف تي. تمام، إذا الهيلبرت ترانسفورم للساين 2 باي اف سي تي بتساوي ماينس كوساين 2 باي اف سي تي. طيب، ملاحظة لو طلب مني إكس دبل هات اوف تي. تمام، هسا الإكس هات هي عبارة عن شيفت 90 درجة. تمام، يعني سيجنال عملنا لها شيفتنج مقدار 90 درجة. طيب، دبل هات عملنا لها شيفت بمقدار 180 درجة. تمام، أو باي. طيب، سيجنال عملنا لها شيفت باي، صح هي نفسها اكس اوف تي عملنا لها شيفت باي أو 180 درجة، صح هي نفسها اكس اوف تي مضروبة بسالب. إذا الإكس دبل هات لما نعمل لها شيفت 180 درجة أو إكس هيلبرت ترانسفورم نعمل له دبل لهاي السيجنال، راح يساوي عندي ماينس إكس اوف تي. وهذا بنسميه إيش؟ السيجنال ريفرسال.